अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल हुब्बे रसूल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें, ज़रूर करें। ولقد زينا السماء بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير وكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير واعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب هم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولهم